باش يكون عن مادة تحبوها برشا خاصة في الشتاء وتنصحوا بها كذلك اعمل تيزانة وحط فيها مغرف عسل وكل الحكايات هذيك نعطيو للصغار العسل وغيره. لكن العسل اللي يتباع في السوق التونسية هل هو مطابق للمواصفات أم لا؟ شنية خصوصيات وهذا ما يقوم به المعهد الوطني للاستهلاك. هذاك علاش حاضرة معنا دارين الدوقي مديرة الدراسات والتحاليل المقارنة بالمعهد الوطني للاستهلاك باش تحدثنا عن دراسة مهمة جدا قاموا بها وعندها النتائج حول منتوج العسل في تونس. هكا المعهد الوطني للاستهلاك كل مرة يختار منتوج موجود في السوق التونسية، يشري عديد الماركات، يعمل التحاليل المخبرية، تحاليل هذه هي التحاليل المقارنة معناها بين المادة هذه بين المنتوج هذا والمنتوج هذايا شنو هو الفوارق وشنو هي الحاجات اللي لازم ننتبهوا لها. لكن المهم ما يقعدش التحاليل هذيك ما تقعدش في المخابر فقط وإنما تتنشر للعموم. أنا كي باش نشري منتوج شنو معناها منتوج؟ معناها ماركة راهو نعرف الماركة هذيك هي مطابقة للمواصفات ولا شنو فيها من مكونات وغيره. هذا هو إجمالا العمل نتاعكم دارين الدوقي هكا ولا؟ صباح النور صباح العسل اليوم نقول. صباح الخير السادة المستمعين الكل وميرسي يعطيك الصحة على الاستضافة. فرصة باش احنا نحكيو زادة على عملية هي آخر عملية تحاليل مقارنة عملناها وطبعا شرناها ريم ما كانش ما فما حتى جدوى دو فيغ التحاليل المقارنة في آخر إيتاب نتاع التحاليل المقارنة هي النشر نتاعها للعموم. عملناها ونشرناها في شهر مارس. بالنسبه في شهر اواخر سامحني شهر فيفري اواخر شهر فيفري خرجت الدراسه هذه مع العلم انه خدمتوا على عديد طبعا خدمنا قبل على عديد المنتوجات وهو المعهد الوطني للاستهلاك كلف باش يقوم بتحاليل مقارنه. وبالنسبه لماده العسل هي 10 عمليه مقارنه بديناها ملي بدينا تحاليل مقارنه. اول ماده كانت منتوج الحليب المعقم في 2014. بالنسبه لتحاليل المقارنه ريم جوست قبل كل شيء نحب نقول اللي تحاليل المقارنه راهي ماهيش مراقبه ما نلوجوش على التطابق تطابق المنتوج للمواصفات وللريغلومونطاسيون اون فيغور. لكن كما قلت انت قبليك باش نشوفوا المنتوج شنية لا بيرفورمانس نتاع لي بيرفورمانس نتاع المنتوجات نتاعنا ويجب يكونوا مطابقين. لكن احنا كرؤيه المعهد الوطني للاستهلاك طبعا بعد الدراسه مش تفدليك يعني العمليه تشد ساعات عام واكثر من عام خاطرها طويله برشا المراحل نتاعها ملي اول حاجه من دراسه السوق حتى النشر فيها كي تشارج الابوراسيون تاع كراسه شروط ونشوفوا مع المخابر التونسيه وطبعا نشوفوا اسكو القدرات التحليل المخابر نتاعنا تنجم تعمل لنا المنتوج هذا ولا لا. ونجيو اون في ابيل زاد ا دي اكسبير على خاطر شي ا دي اكسبير مثلا في الحليب نعيطوا ان اكسبير معانا في العسل اكسيتيرا خاطر يعني خاطر سي خاطر مسؤوليه تري سيانتيفيك وتري احنا طبعا on est aussi يعني هو خدمتنا احنا ولكن زاده اون في ابيل دون في بعض الحالات لي زيكسبير الخبراء يعني ماهيش عمليه تقنيه بحته وفنيه بحته لكن في الاخر بالكل نبسطوا المعلومه باش نجموا ننشروها للمستهلك. باهي شنو صار بالنسبه للعسل؟ تقول انت علاش لوجنا على العسل؟ اول حاجه لوجنا على العسل على خاطر شيء هو سي منتوج ان بو سبيسيال على خاطرش الناس تشري العسل زاده باش تبرى بيه حتى في القرآن حتى يعني نقول العسل الشفاء يعني هو سي عنده دي فيرتو ثيرابوتيك كبار برشا اي دوتر يعني مش كيما تقول انت مثلا شنيك الكعبه يا غور شنو مش كيما عسل قولش عليه هو قولش عليك شريت دواء شريت دواء. هذه اول حاجه ومن الحاجات ومن الحاجات الاخرى زاد المستهلك ولا عنده امبيغويتي يلقى ما عندوش ماهوش عارف منين يشري عسل ما يعرفش كيفاش يشري عسل. اسوام يتباع في برشا بلايص اسوام زاد بعيده على بعضها بتلقاها 30 40 ب 120 دينار 100 دينار ما المستهلك ما يلقى يعني إشكالية كبيرة في اختيارات نتاعو. هذيك علاش هيك الغول نتاعنا كمعهد إنه نوجهوه في الاختيارات نتاعو ونرشدوه للاختيارات الصائبة. هذيك علاش قررنا باش نعملوا على مادة العسل. بالنسبة كما قلنا عملنا دي كريتير كي تشارج كبير برشا وفي الآخر بالكل
اخترنا منهم الحاجات اللي نجموا نعملوا عليهم مقارنه، كيف خاطر ساعات باش ما ندخلش اكثر في لي ديتاي، فما خاصيات يبدا متقاربه بعضها ما نحطوهاش. بنبدا بالبقايا المبيدات، لي ريزيدو دو بيستيسيد. لوجنا على ريزيدو دو بيستيسيد ولقيناها في 13 عينه اللي عملناها، لقينا اللي لي ريزيدو الموجودين اقل من ترسبات المبيدات، بقايا او ترسبات اقل من كما نقولوها اقل من لي ليميت دو كونتيفيكاسيون، يعني المقارنه الحد الاقصى. به هذيا اول حاجه يعني اللي ترتحنا هكا شويه، خاطر ديما راهو نقعدوا ديما يقظين، خافوا ديما من كلافي كومولاتيف زاد اكسيتيرا من برشا. هذاك علاش بقايا المبيدات تقعد مشكله يعني ما حاجه يلزمها في العسل ديما نشوفوها، ديما نرشدوا المفلحين في استعمال المبيدات اكسيتيرا. انتم معناها في 13 نوع اللي انتم خدمتوا عليه لقيتوا ترسبات، لكن ماهيش اكثر من لقينا اقل من ليميت دو كونتيفيكاسيون. اش معناها ليميت دو كونتيفيكاسيون؟ يعني الحد الاقصى، يعني لي ليميت اللي لابوغاتوار يسمح به، مش يسمح به، اللي يعني اقل من ليميت دو كونتيفيكاسيون، اقل من الحد الاقصى اللي في اللي كيجي باش يعمل الاناليز قولش عليها مش موجوده، كيجي اللابوغاتوار باش يعمل الاناليز يلقاها اقل من ليميت دو كونتيفيكاسيون دو لا ميثود اللي هو يستعمل فيها. هنا صعبت علينا شويه. صحيح صعبت عليا، انا ما حبيتش، انت شديت صحيح راهو مو باش نفهم مش معناها المهم انه نفهموا احنا طريقه العمل نتاعكم قدر الامكان يعني كان نجموا نبسطوا قدر الامكان. اذا انتم بحثتوا عن ترسبات او بقايا المبيدات، شنو هو العنصر اللي الاخر؟ نحب نعاود نرجع تو من الاول خير. بالنسبه ل 16 عينه اللي عملناها لقينا واحده برك ملاحظه حسن، زوز ملاحظه متوسط، والباقي العشرة الاخرين كما نقولوها اقل من 10 يا انسوفيزون، يعني اقل من غير كافي والا ميديوكر رديء. هذوما الملاحظات، هذه اول حاجه نحب نقولها. 13 نوع قديش واحده حسن واحده فقط حسن، زوز متوسط، والباقي يا غير كافي يا رديء، واحده رديء والباقي غير كافي. واحد نجح، حاجه اخرى واحد نجح مونسيون، واحد نجح متوسط، والاخرين ما نجحوش. والحاجه الثانيه اللي نحب نقولها اللي 8 منهم محليه و5 منهم مورده، واللي احنا شرينا طبعا من مسالك التوزيع العاديه مثل المستهلك العادي. هذه باغمي يعني منين شريتوا؟ شرينا من لي غروند سورفاس، خذينا من نهج الكوميسيون، مشينا زاده شرينا، خذينا من الفلاحه طول، من البرودكتور، خذينا من لي بوتيك سبيسياليزي اللي يبدا عنده البوتيك نتاعو حاضره باش الماركه نتاعو نتاع العسل. يعني وين المستهلك يشري؟ منين المستهلك يشري؟ يعطيك الصحه. وبالنسبه للخمسه المنتجات المورده الكلهم يا رديء يا غير كافي. الخمسه منتجات المنتجات مورده يا رديء يا غير كافي. وبالنسبه للمنتجات التونسيه زاده راهو 3 منهم كما نقولوها مريقلين فوق 10، واحسب انت 3 و5 هذوما 8 13، وفما 5 زاده ما بين غير في الغير الكافي، يعني زاده فما كما نقولوها مجال كبير للتقدم وللتحسين وانهم يحسنوا من المنتجات نتاعهم. شنو لوجنا احنا؟ هذا هو لوجنا على وقت تقول رديء ومتوسط وحسن، يعني شنو هذيك في الاخر بالكل الاناليز نتاعنا هذاك النتيجه احنا عمليه معقده. التقييم نتاعنا اللي عليه هو فما برشا حاجات اون سو باز عليها شنو نوصلوا للتقييم نتاعنا. باغمي الحاجات اللي لوجناها باغ اكزومبل لوجنا على ماده الاتش ام اف. الاتش ام اف اللي هي ليدروكسي ميثيل فورفورال، هي ماهيش حاجه موجوده في العسل، لكن هي سي با اون سبستانس انترانسيك، لكن هي تظهر بتسخين العسل. قد ما تطلع الاشماف، وفما طبعا حدود نتاع اشماف، حدود قانونيه نتاعها، قد ما تسخن قد ما تسخن بلوتو العسل قد ما الاشماف هذيا تطلع. دونك هي عباره يعني تعطي انديس اللي هي العسل نتاعنا مسخن، دونك انديس نتاع خاطر فما مؤشر انه العسل هذاك ينجم يكون مسخن. وشنو معناه يكون مسخن؟ والتسخين يعني وتسخين اكزاجيري يعني تنجم تكون تتبع عمليه غش، خاطر يحبوا مثلا يذوبوا سكر اذا كان زادوا سكر اكسيتيرا. لكن لاحظنا حاجه اخرى زاده بالبحوث نتاعنا اللي نجم يكون زاده مالوغوزمون هي عباره على خاطر شي نقص في تكوين النحاله نتاعنا، يعني التكوين والترشيد نتاعهم يبدا غير كافي، واللي ما يعرفش كيفاش لي بون براتيك دو فابريكاسيون نتاع دو برودكسيون و دو فابريكاسيون نتاع العسل نتاعو. لوجنا طبعا على الفركتوز والجلوكوز اللي هما مكونات. شنو معناها هذوما؟
هما الفركتوز والجلوكوز؟ زوز انواع نتاع السكر اللي هما موجودين في العسل، لكن زاد انت والكميات نتاعهم كيبدا كميات مثلا فما حدود اللي تظهر اللي راهو ذوكم فما زياده في كميه السكروز والا فهمت. يعني ممكن انه فما سكر مضاف للماده هذيك والا سكر من رحيق الزهور كما النحله تعمل. ولي زاناليز نتاعنا يعني والفركتوز هو اللي جاي من رحيق الزهور. الفركتوز والجلوكوز الزوز هما يكونوا العسل نتاعنا، يعني مكونات من المكونات الأساسية متاع العسل هو الفركتوز والجلوكوز طبعا اللي جايين من النحلة. ردوا بالنا يعني اللي هي خاطرنا قلتش عليه معمل راهو كيفاش اللهم صلي على النبي تبارك الله على يعني النحله كيفاش تبدا تاخذ الرحيق نتاع كل معمل وتحطه في كرشها وبعد يتعدى بالليساليف من نحله لنحله وبعد بالشهد كيفاش يتسكر وكل اكسيتيرا. دونك هذا نحكيو على فركتوز وجلوكوز نتاع النحله لي سوبستانس اسونسيال. لكن طبعا فما نجمو نزيدوا دي سيرو دو جلوكوز والا الفركتوز السكر في حد ذاته هذه مضافات معناها غشه في مضافات كيميائيه معناها. لا سكر يزيدوا السكر مش السكر النحله، مش السكر اللي تعملوا مش عسل النحله. فهمتني. وهذايا موجود برشا في العسل اللي انتم خدمتوا عليه. لقينا يعني لقينا هذاك علاش هاك شفت يعني نتائج يعني نتائج برشا رديء. لوجنا على لانفارتاز الدياستاز. شنو هذا؟ لانفارتاز ودياستاز وزوما سو سون دي انزيم زاد موجودين في العسل اللي قد ما يكونوا اكثر قد ما يكونوا راهو العسل نتاعنا باهي وهو عسل ماهوش خاطر راهو اغزر. فما العسل وفما العسل الجودة متاعه متدنية شوية وفما العسل المخشوش وفما الفوميل جملة واحدة اللي ماهوش عسل اللي مش عسل اللي مالوغوزمون برشا كيما في جايين من توريد مثلا من اسبانيا والاسبانيا تجيب فيها من الصين وكسيتيرا. ساعات في معمل يعاودوا نفس الوصفة متاع العسل تتحط في الدبابس وإلا العسل هو في حد ذاته نزيدوه السكر ونزيدوه حاجات أخرى. فهمت اللي هو ذوما كثرة المواد الحقيقة المنتجات الموردة اللي تمس طبعا من النسيج الاقتصادي والصناعي من جودة العسل نتاعنا. على خاطرش زاده تو انت انا نقول للمستهلك تو انت تمشي تشري عسل تقول رطل ب 10,000 ولا ب 12 دينار وتقول عسل راهو سامحني السوم برك في حد ذاته اعرف راهو ماهوش عسل. خاطر انت باش تعمل عسل فما تكلفه راهو فما تكلفه نتاع انتاج وفما تكلفه نتاع لي غوش وفما تكلفه كبيره يعني اللي تكون على كلفه النحال وكسيتيرا. وبعديك للتسويق نتاعها احنا وقت عملنا بعديك اجتماعات بعد ما خرجنا نتائج مع المنتجين وجبنا حتى معنا مع وزارة الفلاحة المختصين في وزارة الفلاحة اكسيتيرا. يقول لك التكلفة نتاع العسل يعني أقل حاجة مثلا 30-35 دينار. أنا ما نحبش نعطي أسوام يعني وإحنا طالعين فهمت معناها أقل حاجة هذيك التكلفة نتاع علاش قلت لك يعني أقل حاجة. وما تنساش اللي احنا زاد العسل فما مصنعين صغار راهو يعني سي دي بتي برودكتور. زاد عندنا برشا حكايه لي بتي برودكتور هذا كل يمس حتى من الديمومه نتاعهم هما حتى من الديمومه ويمس حتى انه جوده العسل تقعد مريقله. خاطرش احنا باغمي لي رول نتاع لي سي كومباراتيف انه نحسنوا جوده المنتوج لكن اون كري التنافسيه الشريفه بين من الحاجات اللي نذكروا اللي يسمعوا فينا الان ويتفرجوا فينا زاده في التلفزه ولا على صفحه الفيسبوك دارين دوغي نتحدثوا عن دراسه 13 نوع من العسل قمت به في المعهد الوطني للاستهلاك. والدراسة هذه هي تعتبر دراسة مقارنة وتحاليل مقارنة بين 13 نوع لمنتوج واحد اللي هو العسل. نذكروا بالنتائج اللي لقيتوها انتم اللي هي منشورة في الموقع متاعكم منشورة في موقع المعهد الوطني للاستهلاك. ال 13 نوع فما نوع واحد حسن حسب التحاليل وزوز متوسط زوز متوسط والبقيه اونتر غير كافي والاخراني رديء يعني اقل حتى من الحسن تونسي وزوز المتوسطين تونسيين هاي به على الاقل عندنا معناها خبير باهي. كان نجم نكمل ريم كما قلنا كميه الفريكتوز والجلوكوز قلنا وكميه السكر زاده السكر اللي هو السكروز اللي فما زاده كما نقولوها اون بو توليري جوسكا سيغتين كونتيتي لكن اكثر من هكاك يعني فما زياده نتاع السكر الابيض نتاعنا. لوجنا على الرطوبه لوجنا على الحموضه لوجنا عملنا زاده كيف التاشير كي العاده كما اي اسي
كومباراتيف التاشير نعطيوه قيمه كبيره برشا، لقينا برشا نقائص في التاشير، لقينا يكتب لك كلمه عسل طبيعي، كلمه طبيعي ما يلزمهاش تكون تتحط على خاطر اي عسل باش يكون يعني العسل الحقيقي باش يكون طبيعي، وهذا il peut induire en erreur. واحد يكلم عسل واخر يقول طبيعي، يقول ما هذا خير من هذا نمشي نشري هذا. زاد كيف فما حاجات اللي عملنا عليهم نقصناهم في العداد، وزدنا العداد للمصنعين الاخرين اللي يعطيوا قيمه لك النصائح الترشيديه. كي يقول لك مثلا كي تحل عسل بعد سكروا بالكدا، مثلا اذا كان الكوجينه نتاعنا سخونه بالكدا ما نحطوش العسل في الكوجينه، نبعدوه من بلاصه تبدا سخونه برشا. كي نحطوا المغرفه ما نعاودوش نرجعوا نفس المغرفه زاده خاطر ذقنا بها وبعد رجعنا بك السليف وكل ده تصير كونتاميناسيون. يعني ساعات احنا بيدنا نهلكوا العسل نتاعنا، يعني احنا ساعات ناخذوه احنا كمستهلكين عسل مريقل، وبيسكو احنا عندنا يعني كيفاش يقولوها ما خاطر فما طرق مثلى للحفظ نتاعو في الدار زاده، فهمت؟ احنا كمستهلكين يلزمنا زاده نطبقوها. دونك هذا اللي لقينا عطانا نصائح زاده كيف هذاك زدناه عداد، فهمت؟ يعني حاجه اخرى نحب نقولها باغمي النصائح اللي اعطيناها انه تجنب اقتناء منتجات مؤشر عليها ميلانج دو ميل اوريجينير دو لونيون اوروبيان اي اور اونيون اوروبيان. عاود هذه مهمة جدا. هذاك علاش أنا سألتك وحبيت نقاطعك شوية، نحب في هالثلاثة دقائق اللي بقاونا من الحوار تعطيونا نصائح عملية. معناها المكونات هذه الكل وهالأنزيمات والفركتوز والجلوكوز وكذا وكل شيء، هذيك حاجات احنا نعولوا على المعهد الوطني للاستهلاك وعلى المخابر هما وزاد على أصدقائنا في المراقبة الاقتصادية اللي قاعدين يقوموا بالحق يعني مجهودات جباره كو سوا يعني في يعني افيك احنا الكلنا افيك لي مويان دوبور اللي ماهمش كبار برشا ديما يعملوا على العسل زاده، والنتائج كانت تقريبا من بعضها غير عندهم لقاو غير تطابق كبير في ان بورسونتاج كبير من العسل اللي لوجوا عليه. شنو هي المعلومه اللي انت قلتها ونبهت لها المواطنين؟ احنا قلنا تجنب اقتناء منتجات مؤشر عليها ميلانج دو ميل اوريجينير دو لونيون اوروبيان اي اور اونيون اوروبيان، يعني ما تعرفش المصدر نتاعو منين هالميل، هذا جمله. وكما قلنا الخمسه المنتجات الميل اللي جبناه من برا كلهم لقيناهم راهم سافا با. وراهم حاجه اخرى زيد ركز، ساعات تمشي تشري انت هو ما كذبش عليك، كتب لك شراب الجلوكوز، ما كتبلكش عسل، هو المنظر يشبه للعسل، فرد منظر كي تراه تقول كيف كيما كي ترى انت الشوكولاته واللي مش كيما والشوكولاته الفو شوكولا، كيما كي ترى انت كعبه الياغورت واللي مش الياغورت، كيف الفيزوالمون كيف راه. اما هو كتب لك شراب الجلوكوز، يعيشنا نقراو التأشير متاعنا في هذا. فما حاجات أخرى راهو مازلنا عندنا نقائص كبيرة برشا، منتجات موجودة وإحنا نشريو فيها دبوشة وغاي وكل وما فيهمش تأشير. هذاك علاش ندعو انه التاشير نكثفوا التاشير يولي محطوط ديما. احنا الكثريه كيما في يعني العسل اللي نشرو فيه تعرف انت البرودكتور الفلاني، هذاك هو السيت من البلاد الفلانيه صحيح. ولا معروفه بالعسل يعني اما تجيك دبوزه ما فيها لا تاشير لا شيء. صح، هذاك علاش رانا ماذا بينا ديما نشريو حاجات مؤشره وندعيوهم هم، خاطر ساعات يبدا المنتوج مريقل لكن مش مؤشر. هذا ولا التاشير هو عباره على بطاقه التعريف نتاع المنتوج نتاعنا اللي هي حاجه هي تري امبورطونت. منتوج غذائي نعطيوه للصغيرات معناها نستهلكوه. وحاجه اخرى كيما قلنا احنا قبيليك ساعات مش حكايه غش برك، ساعات هو فما نقص في الدورات التدريبيه لمربي النحل باش ينجموا يحسنوا من جوده العسل نتاعنا. كيما ادخال يلزمهم يعملوا لوتو كونترول نتاعهم زاده على العسل اللي نحب نقولوا راهو يعني نعرفوا منين نشريو من المنتجات هذوكم تاع الميلانج دو ميل وكسيتيرا. وحاجه اخرى كل تقول لك وحدي نعرف كيفاش نحرق ونحط ونشوف راهو الغش يعني تطور برشا، الغش ما نجموش نعرفوا عسل ولا مش عسل الا عن طريق المخابر المؤهله للغرض. موجودة المعلومات هذه الكل على الموقع الرسمي للمعهد الوطني للاستهلاك، المنتوجات الكل هو الماركت الكل موجودة من الحسن إلى الرديء. تفضل.
تفضل نحب ثواني. نقول حاجه بركه، راهو موجودين في السيت ويب نتاع وزاره التجاره، على خاطر السيت ويب نتاعنا في دوره التغيير والتبديل وكسيتيرا. المفيد وزاره التجاره هي ناشره قائمه هذه الماركات، اي محطوطه زاده في السيت ويب نتاع وزاره التجاره. شكرا لك دارين شكراً. الدوقي، يعطيك الصحه. المعهد الوطني للاستهلاك ديما حاضر معنا في صباح تونسي، هكا يفيقنا يخلينا فايقين كيما صباح تونسي، يخليكم فايقين بعد ثواني. وعدكم مع موجز اخبار 10، وصباح تونسي مازال معكم حتى ال11. ارتداء الكمامة من بين أهم وسائل الوقاية